مساء الخير يا جماعة، معاكم أحمد إبراهيم. حلقة جديدة النهاردة هنتكلم فيها عن مقارنة السرعة بين جهازين، جهاز سامسونج جالاكسي A50 وجهاز مي A2. جهاز مي A2 سيميلر قوي لنفس الإمكانيات تقريبا بتاعت الجالاكسي A50. بروسيسور سناب دراجون 660 ورامات 4، ذاكرة داخلية 64. الجهاز شكله معروف طبعا، هو نحيف جدا 7.3 مللي. بروز الكاميرا زايد شوية. جهاز السامسونج مفيش بروز كاميرا تقريبا، حاجة صغيرة جدا. والجهاز 7.7 مللي النحافة، وذاكرة داخلية 128 ورامات 4 جيجا، وبروسيسور اكسينوس 9610. أول حاجة نشغل الجهازين وبعد كده نختبر مجموعة برامج نقيس بيها سرعة الجهازين. تقريبا انا دوست على زرار الفوليوم. نبدأ من الأول بعد إذنكم. نعيد التجربة. حط البن عشان أقفل التليفون، دي حاجة غريبة شوية بس ماشي حاضر. بعد إذنك عايز أقفل التليفون، اتفضل. الجهازين معلهمش لوك سكرين من أي نوع. سامسونج فيها ميزة جميلة ان انت لو حاطط لوك سكرين او بصمة او كده، لما تيجي تقفل الجهاز بيطلب منك البين كود. يعني لو موبايل ضاع منك اللي هياخده مش هيعرف يقفله. لو انت بقى مشغل فايند ماي ديفايس او حاجة زي كده تقدر تجيبه بسهولة، بس طبعا في حل سهل ان هو يكسر الجهاز. المي 2 فتح الاول، فرق مش كبير، حوالي ثانية او ثانيتين. المي 2 محقق على انتوتو 132,000، والجالاكسي A50 محقق 148,000. بغض النظر بقى عن الأرقام ديت، نجرب سرعة تشغيل البرامج الفعلية. أول حاجة معانا جوجل كروم. المي 2 بفرق بسيط. ودست على سامسونج الأول، بس ممكن نعيدها مع موقع تاني. ياهو. ممكن السامسونج بفرق بسيط، ممكن مي 2 مش متأكد. نعمل حاجة تالتة، يوتيوب تدخل. برضه دوسنا غلط. خلاص شغل برنامج اليوتيوب. سامسونج بفرق بسيط. جوجل بلاي 101 بفرق بسيط. جوجل مابس 102 بفرق بسيط. تويتر 102، أو ممكن الاتنين زي بعض. انستجرام، سامسونج، فيسبوك، زي بعض. تمبرون، محتاج نعيدها.
زي بعض بالظبط. صفوية سامسونج بتبدأ تشغل البرنامج على طول. المي 2 بيبقى فيه شوية ديلي قبل ما يفتح. سامسونج فرق كبير هنا. سامسونج فرق كبير في كاندي كراش، ببجي. ناس كتير تهمها لعبة ببجي. قلت في الفيديو اللي فات ان لعبة ببجي السيتنج بتاعتها في سامسونج فاتحة الالترا والاتش دي ار غلط. محدش يشغلها على الالترا ولا اتش دي ار، الجهاز بيسخن بسرعة. البروسيسور ده المفروض انه يشغلها على بالانسد او هاي، اخرها يعني هاي في الست. سامسونج الجرافيك ده اللي انا اقصده. هنا في الترا و اتش دي ار. هنا هتدوس اتش دي ار مش سبورت للبروسيسور ال 660، وده كويس. يعني انا شايف ان هو كويس ان هم يقفلوه من نفسهم بدل ما حد يبوظ الجهاز. وعندنا هنا الالترا برضه مفتوحه، الاتش دي ار مفتوحه، كل حاجه مفتوحه. ده وده بيسخنوا البورده بسرعه جدا. نرجع نشوف ايه البرامج اللي لسه مفتوحة وايه اللي اتقفل. اوكي، في ديلاي ما بين الضغط احيانا كتير في السامسونج وما بين تشغيل البرنامج. زي ما انتم ملاحظين تمبران بس شغال. برنامج الاتصال، برنامج الفون، الرسائل. دي كانت مقارنة سريعة بين الجهازين في سرعة تشغيل البرامج. لو عجبكم الفيديو ممكن تعملوا سبسكرايب وتشغلوا الجرس. شكرا.